ابارك من الرقيعه المقدم. هاد الولد اللي سرق راه ولدنا، في الزاوية تزادوا فيها كبر، والحميله خناس كيهزوه ماليه. حنا مسامحين هاد الولد، راه ولدنا. اسمع الشريف، الا سامحتو نتوما المخزن ما غاديش يسامحو، غادي ينال الجزاء ديالو. لقاوه شافر فلوس وسط الجامع.